يا ريت الام تبقى موجوده، عشان النبي وصى عليها سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام، فصاحب من يا رسول الله؟ قال له امك. ما فيش بعد الام بعد ربنا سبحانه وتعالى. اقعد تحت رجليها واتقبل، يعني مش قادر اقول لك كل اللي جوايا اعبره وابوس رجليها، كل اللي جوايا اعبره وابوس رجليها، لان ما فيش بعد الام. بتمنى التراب اللي بينزل من الحذاء بتاعك، يعني مش قادر اقول لك ان الدنيا في كفه والام في كفه. الام طبعا تربح، الام تربح طبعا. انت الامان، انت الحنان، من تحت قدميك لنا الجنان. عندما تضحكين تضحك الحياة، تسهر الأمال في طريقنا، نحس بالأمان. أقول لها إيه؟ هي ميتة، الله يرحمها يا رب، بإذن الله ربنا يرحمها ويرحم كل الناس الميتة. اللي ملوش أم يبقى ملوش العيش. أي حاجة على نفسها كنت بجيبها لها، والله أنا أتمنى من ربنا تكون عايشه. كنت جبت لها اعلى حاجه في مصر الحمد لله، ولا كنت مره جبت لها سلسله كانت فرحانه بيها، ولو جبت لها اي حاجه ب10 جنيه برضه تفرح بيها الحمد لله، ربنا يرحمها. سالوني عالحنان، شاورت بس عليك، وبحس بالامان لما اطمن عليك. الحب في كل مكان، وأقوى حبي ليك. كل اللي أنا فيه سببه إني معاك، واللي وصلت لي يتحقق بدعاك. والله أنا مهما أتكلم عن الأم وأقول وأعيد مش هيكفي أبدا اللي هي بتعمله معايا. والله يا حبيبي اقول لها ربنا يخليكي لينا ويديكي الصحه وكل سنه وانت طيبه، وربنا يخليكي لينا يا رب، عشان احنا من غيرك ولا نسوى ولا اي حاجه. والله ربنا يخليكي لينا يا ست الكل. الله يرحمك يا امه وسامحك وكلك ذنوبك. هي كانت احسن ام، وربنا يفرح كل ام، ربنا يفرح كل ام ويديها الصحه والعافيه، وتدعي لنا ان مصر تبقى حلوه. بس هو ده اللي احنا بنقوله، وربنا يعين كل واحد على كل واحد، ربنا يعين كل واحد على اللي فيه واللي عليه، ويقوينا على اللي احنا فيه. وربنا يخلي كل ام يا رب مثاليه، وكل ام غلبانه وشقيانه وطالع اقول لا اله الا الله سيدنا محمد رسول الله. كل سنه وانت طيبه، وربنا يديك الصحه وتبقى دايما في حياتي، وربنا يخليك لي. يعني انا عندي محل شباشب اللي هي عايزاه، والله يعني ايديتها ما تتقدرش بثمن. ومهما عملت مش هقدر، لا يمكن ارد افضلها. يا رب اديني وارضيني اسيب الدنيا افضلها. ومهما عملت مش هقدر، لا يمكن ارد افضلها. يا رب اديني.